طبعا إلين ميتة من الفرح، كانت بتوري مجودي الأرنوب من زمان. ما شاء الله مجودي مو خايف ها؟ How are you? I'm very afraid of that many animals. Don't be afraid, she's so nice and cute. I'm saying I'm not afraid of a lot of, not that much animals. Oh, okay. You feed her, I don't have enough hands. I can just يلا put it on. eat it. Oh, so cute. Shoot it, eat it. Yeah, she's full. Eat it. Oh, so cute. Shoot it, eat it. Yeah, she's full. Eat it. Oh, How'd you like them into it? Good. I'm happy you like it. I'm happy you like my pasta. who cooked it? But Judy, Eileen made it. And You're my proud mom, of she her? hooked me a little bit. No, you. Mama did the whole thing. No, لولي did. والله لولي اتوقع انها تطلع زوجة سنة قاعدة تقول ايش رايك عجبك؟ والله انا مرة مبسوطة انه عجبك. So cute. لولي هتطلع زوجة سنة. Your husband will like your food. مرة حتزوج. Oh my god اتصدمت شوف الكلام اللي قالت. ايش قلتي لولي؟ I tried to say it. You're shy now. قالت أنا لما أكبر راح أتزوج بالجودي وراح أسوي له هذا الأكلة كل يوم لأنه عجبته. But Judy, do you agree on this? No. Hello من قلب المطبخ. طبعا جيت المطبخ مو عشان أطبخ، عشان أسخن أكل لأني حسيت نفسي جوعانة صراحة. الحين الساعة كم؟ 1:37 يعني قولوا 2 تقريبا. فراح اغرف لي اليوم. سويت شوربة تجنن، هذه هي تجنن. سويتها من زمان مرة ونسيتها الوصفة، بس اليوم وانا اسويها قلت ليش ما اسوي الشوربة هذيك اللي سويتها قبل. يمكن اخر مرة سويتها في روسيا قبل 2 مرة طعمة. فيها ذرة وبطاطس وجزر، وفيها كريمة. وإيش كمان حطيت لها؟ ما فيها دجاج يعني نباتية، بس مرة طعمة. تتأكل مع البصل الأخضر والقشطة الحامضة اللي هي الساور كريم، وتعصروا عليها ليمون. يا سيدي يا عيني. فراح أسخن لي الحين لأنه صراحة حسيت نفسي على بال ما تسخن الشوربة اللي يبغالها 10 ساعات. قلت آكل من البطيخ هذا. أمس رحنا السوبر ماركت اشتريت بطيخ، واليوم رحنا السوبر ماركت اشتريت بطيخ. المشكلة أمس أكلنا أول اليوم، فصار مرة تو ماتش بطيخ في الثلاجة. قلت لازم حرام لازم تأكل. وهذا البطيخ ترى كويس لتصفية الجسم من السموم، خاصة في رمضان. طبعا أنا أحب أشتري بطيخ اللي يكون كذا مفتوح، تشوفوا اللون، ما يحتاج إن تشتروا واحدة وبعدين تنصدموا من جوا تلاقوها بيضة أو مو حالية. هذه ما شاء الله سكر باردة، طلعتها من الثلاجة تسرسح. تعرف ايش طلع لي اليوم من ذكريات سناب؟ قبل 5 سنوات سويت رجيم البطيخ. قعدت آكل بطيخ لمدة 2 يوم، بس بطيخ ما في شيء غيره، ونزلت تقريبا 3 كيلو في 2 يوم. شوفوا كيف بعد 5 سنوات قاعدة آكل بطيخ. سبحان الله، بنفس اليوم هذا 29 مارس. المهم في هذاك قبل 5 سنوات خلفت إيلين. طبعا قررت أسوي رجيم، كان بيجيلي بس تقريبا 4 كيلو أو 5 عشان أوصل لوزني اللي هو ما قبل الحمل. كان 60 كيلو أو 59 كيلو. طبعا أنا طولي 170، ف60 كيلو بالنسبة لي تعتبر واو، يعني هتعتبر أندر ويت. المهم كانت آخر 5 كيلو مو راضية تنزل ولا بأي طريقة، يئست خلاص. بعدين قلت ليش ما أجرب آخر شيء إني أقعد خلاص على فواكه وخضروات كذا يوم كامل ما أكل إلا هذا الشيء. وجربت مدة 8 أيام، قلت خليني أجرب 2 يوم مشي الوضع، بعدين 3 الرابع. أفتكر أول يوم سويت التمر، قعدت أكل تمر وأشرب لبن أتوقع أو تمر بس، ونحفظ كيلو. وقفت ثاني يوم على الميزان، والله تحمست قلت خلاص اليوم أكمل أقعد أكل خيار، وأكلت خيار. وقفت على الميزان لقيت نص كيلو نازلة.
بعدين ثالث يوم قلت اكل بطيخ، ورابع يوم بطيخ لانه في البطيخ لقيت الوزن نزل اكثر. الشوربة خلصت ما شاء الله. ضمناه في الفرن والله صار يسخن بسرعة ما ادري ليش. المهم بعدين جربت الخس يوم كامل على الخس، واخر يوم كان موية بس تخيلوا. ونزلت 4 كيلو يمكن في 8 ايام او اكثر من 4 كيلو. بس وقتها كان الايض عندي ممتاز، كنت يعني انزل وزن بسرعة مو زي الحين. الحين لو اعذب نفسي 2 3 ما انزل. اليوم عندي جرعة المونجارو. والشوربة سخنت عندي. شوف الصحن. اتوقع انه هذا راح يكون سحوري لانه ما شاء الله هذه الشوربة مشبعة. ما قدرت استنى صراحة للسحور، ما ادري يمكن لانه لاحظت لما مثلا تكون جرعة الإبرة مثلا خالصة، أو إنه خلاص المفروض آخذ الإبرة مثلا اليوم، أو مثلا يعدي على الجرعة الأخيرة 6 أيام، يبدأ كذا الجوع يرجع تدريجيا إنه يكون أقوى. لكن أول ما أخذها تاني يوم أكون شبعانة، يمكن آكل وجبة واحدة في اليوم أو نص وجبة وأكون خلاص ما أبغى شيء كذا لمدة 3 4 أيام. بعدين يبدأ الجوع شوي يزيد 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 لين ما يصير موعد الجرعة اللي بعدها تحسوا إن نفسكم جوعانين أكثر يعني من المعتاد. يا جماعة هذه الشوربة طريقتها كذا، تحطوا ساور كريم، اوكي اللي هي هذه ساور كريم، وبعدين تحطوا بصل اخضر. طبعا هنا بصل اخضر وبقدونس اتوقع، يلا ما عليه، هو مفروض بصل اخضر بس. اوكي، واخر شيء تجيبوا اللايم الاخضر وتعصروه على الشوربة وذوقوا الطعم يجنن. ما شاء الله شيء لذاذة والله، مرة طعمة. حتى عبد الرحمن اللي ما يحب الشربات عجبته، مرة حلوة. أوبس، أخذتها من واحدة أمريكية نسيت اسمها، بس عندها قناة على اليوتيوب، أم ل3 أطفال، وتسوي كده ترتيبات تنظيمات ووصفات وكده. ومن زمان سويت وصفتها، بس كمان مفروض تكون فيها دجاج بس ما حطيت اليوم، خليتها كذا نباتية. مرة طعمة. خلصت لته يا جماعة، بس كويس انه ما قلتولي كيف ماتت، لانه هنا انا انصدمت، هنا انا من جد انصدمت انه ايش اسمها هذه الدكتورة ألما هي اللي قتلتها. يعني انا صراحة كنت مو متحمسة على الحلقة الأخيرة لانه انتوا قلتولي انه فلك ماتت، بس لما عرفت انه ألما اللي قتلتها اوه ماي جاد. وكيف طارق وهذاك الثاني مدري نسيت زاز هذيك، واخفوا التمثال هذاك اللي صقعت في راسها. فأتوقع أكيد حيكون في جزء ثاني لأنه تحسوا كذا القلب يعني. بس والله ألما طلعت شريرة مو هينة، إنه شيء ما طلعت هينة.